يعتنقها أكثر من 80% من اليابانيين، بلا كتاب مقدس ولا طقوس ولا تعاليم ولا عقيدة، بل وبلا آلهة أيضا. بقيت أصولها متجذرة باليابانيين حتى حطم الأمريكيون قدسيتها. الشينتو، عقيدة لا عقيدة. الجذور التاريخية. تعود أصول ديانة الشينتو إلى شعوب الآينو، أول من سكن واستقر في جزر اليابان، حيث سادت المعتقدات الروحية لدى الآينو بأن كل الأشياء لها أرواح، لتنشأ ديانة الشينتو من هذا الأساس. واليوم تعد الشينتو أكبر ديانة في اليابان، إذ يعتنقها قرابة 80% من السكان، ويوجد في عموم اليابان قرابة 81 ألف معبد لديانة الشينتو، وقرابة 85 ألف راهب. وينتمي اليابانيون للشينتو كنوع من الطقوس والممارسات الاحتفالية، أكثر من كونها التزاما أو انتماء لمؤسسة وكيان ديني منظم. عقيدة لا عقيدة. الشينتو أو الشينتاوية، وتعرف أيضا باسم كامي نو ميجي، اسمها منقول من اللغة الصينية، إذ تعني الشينتو بالصينية طريق الآلهة، وباللغة اليابانية كامي. وترتبط الشينتو بالطبيعة، إذ تفترض أن الأصل في البشر الطبيعة الخيرة، فتدعوهم إلى التفاعل والتواصل مع الكامي، الذي يرمز إلى القوى غير المرئية الكامنة خلف كل ما يحيط بنا من ظواهر وموجودات، من الشمس والرياح وحتى الحجارة والحيوانات. ولا توجد في الشينتو عقيدة توحيد، إذ يمكن أن يتجلى الإله في أكثر من ظاهرة أو قوة معا. بالتالي فإن أعداد الكامي لديهم أي الآلهة لا يمكن حصرها، حيث يحدد كل شخص أو مجموعة كامي خاصا بهم يتواصلون معه ويعبدونه. فالصيادون مثلا يختارون كامي البحر، والحطابون يعبدون كامي الأشجار، والفلاحون يعبدون كامي المطر. أسطورة الكامي. يؤمن أتباع الشينتوية بأن حتى البشر يتحولون إلى كامي بعد موتهم، فهم لا يعتقدون بوجود حياة بعد الموت، إنما يسود الاعتقاد لديهم بانطلاق روح الإنسان بعد وفاته وتحررها من جسدها المادي لتندمج مع قوى الطبيعة. ومن أشهر الكامي لديهم الكاميكازي، وتعني الرياح الإلهية، حيث يعتقد اليابانيون أنها هي التي حطمت أسطول المغول مرتين عندما حاولوا غزو الجزر اليابانية عام 1281، وهو ما عزز ثقة اليابانيين بالكامي وعزز قدسية الكاميكازي في الثقافة اليابانية، حتى أطلقوا اسمها على فرقة الطيارين الانتحاريين من الجيش الإمبراطوري الياباني في الحرب العالمية الثانية. أيضا من أشهر الكامي كامي الشمس، ويسمى آماتيراسو، أي الإله المقدس الذي لا تنتهك حرمته. وساد الاعتقاد منذ صعود إمبراطورية ميجي بأن العائلة الإمبراطورية ترجع إلى كامي الآماتيراسو، حيث تحكي الأساطير قصة انحدار الأباطرة منه، لذلك يقدس اليابانيون أباطرتهم كثيرا. الشينتو والبوذية، تبادل الأتباع. الشينتو هي الديانة الأصل في اليابان، حيث كانت موجودة قبل البوذية التي لم تدخل الجزر اليابانية إلا مع القرن السادس للميلاد. ومنذ ذلك الحين تعايشت الشينتو والبوذية مع بعضهما، حيث يجمع معظم اليابانيين اليوم بين مظاهر الشينتو والبوذية في حياتهم اليومية. وفي حين ترتبط ديانة الشينتو بالاحتفالات والمواسم والمهرجانات، يلجأ اليابانيون إلى البوذية في أوقات الأزمات كالمرض أو الموت. وليس للشينتوية خصائص الديانات السماوية، حيث لا يوجد لها كتاب مقدس أو نبي، ولا تحاول أن تقدم تفسيرات كبرى للتاريخ والعالم، ولا توجد فيها مفاهيم الحق والباطل والصواب والخطأ، إنما تنحصر فكرة الديانة فقط في دخول المرء في اتحاد مع الكامي، الذي هو عبارة عن طاقة روحية، وذلك من خلال طقوس العبادة وطقوس احتفالية في المعابد والاحتفالات الموسمية، حيث تنحصر أغلب العبادات الشينتوية في محاولة إبعاد الأرواح الشريرة عن طريق تنقية النفس والصلوات وتقديم القرابين للكامي. ومنها طقوس التطهير، وهذه إما أن يقوم بها الكاهن بالتلويح بفرع من شجرة السيكاكي إلى رأس المتطهر،
أو تؤديها مجموعة من النساء والرجال اليابانيين يرتدون الملابس التقليدية البيضاء ويهرولون حول المعبد، ثم يغطسون في حوض استحمام مملوء بمياه متجمدة. أيضا ترافق الصلاة طقوس قرع الأجراس، وذلك كنوع من تنبيه الكامي لحضور المصلي وتواصله. فقدان الثقة بالكامي. منذ منتصف القرن التاسع عشر، مع وصول إمبراطورية ميجي، اقترنت ديانة الشينتو بالإمبراطورية، إذ تم استخدامها لإسباغ الشرعية على الأسرة الإمبراطورية الحاكمة، وبذلك اكتسبت ديانة الشينتو بعداً جديداً، فارتبطت بالقومية اليابانية الحديثة، وهي الحالة التي امتدت قرابة القرن، حيث تعرضت لانتكاسة عام 1945 عقب إعلان الإمبراطور هيروهيتو هزيمة اليابان واستسلامها، إثر إلقاء الأمريكيين قنبلتين ذريتين على هيروشيما وناكازاكي، ليؤدي اعتراف الإمبراطور بالهزيمة آنذاك إلى تحطيم الإيمان الياباني بالكامي، إذ ظهر الإمبراطور في صورة البشري المقهور، وشوه اعترافه بالهزيمة قدسيته وألوهيته، ليعزف اليابانيون عن الانتساب للشنتوية منذ ذلك الحين، لكنها بقيت مستمرة وحاضرة في شؤون حياتهم وممارساتهم وثقافتهم اليومية. فما رأيك بالشينتو؟ وهل تراها ديانة حقيقية